شنصلي قالوا تفرقه. ظليت اشك بالنية، اجتي فسب المشكلة قصيت حتى يدي. رادوا يفرقونا باسمك يا عراق، او قالوا الانبار عرض الكل ولي. احنا سنتنبار شيعة وبالطلاق كلنا ذي الفقار بالشدة وعلي. بهذه الكلمات الوطنية الجميلة العراقية اللي تدل على وحدة العراق نفتتح أولى حلقات برنامجنا تعلولة وطن. واليوم جايبين لكم وطن جميل يحتضن العراق بأحضانه وبباله وبشعره وبكل ما يمتلك، ولكن للأسف اليوم ما نرى العراق يحتضن بسام التركي. أنا اللي نشدت الوطن مداه، كنت طالب غشيم وما أعرفه، شو هذا الوطن قعدني جاري يستحسب بقاع بني الغرفة. الله عليك استاذ بسام، شاعر مبدع من محافظتنا محافظة الأنبار. Likey.